السلام عليكم خويا. هاي زحليقتي، هاي زحليقتي الامل بيها هواي زحالي. روح الزحلق بعيد عني من الظهر هنا، توني طارت اثنين جهال، ابوي يجي هنا ما زحلقه. على كيفك خويا، انا ما جاي ازحلق، انا جدي طلع وما رجع، رجال كبير وعمره 90 سنة. 90 سنة؟ اي والله. اخوي هذا ثوب له احسن بعد، شو لك بيه؟ شلون شو اللي بيه؟ غير جدي. اي صدق هو الجدوالي، منين جبت الجدوالي؟ اقول لك هو شنو مواصفاته؟ خويا هو نسخه من عندي، يشبهني كلش. اخوي ولي هاي شوفه، مش لابس؟ لابس لابس. لابسك اكيد لابسك، هو لو ما لابسك ما يعوف البيت يطلع ويخليك تدور عليه. لا اخوي ذكرت، لابس دشداشه بيضاء وستره سوداء. دشداشه بيضاء وستره سوداء، معناها ابيض من جوا واسود من برا. عرفته، بطريق تلقاه بالقطب الشمالي. يا شمال اخوي، وين صرت جدي؟ انه طلع وما عنده تليفون، واحنا ناس جدة تونا ساكنين هنا. اطمئن اخوي، اطمئن اطمئن، انا اخوك، انا عضيدك، انا سندك، انا جارك، انا ما اعرفك. تعال اخوي. شاقه وياك يا اخوي، ولا يهمك، تعال وياي. وين؟ نقرا الفاتحة. تعال يلا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. اقول لك اس العفو اخوي، بلا زحمة، عندنا رجال كبير مفقود، بلكي تشوفونه وين مدفون. اس لا يعني قصدي هو طلع من البيت وما رجع، ما ادري بوين، بلكي تساعدونا وين نلقاه، بما انه انتم شركة سور العاصمة ال security الخاص بمدن الامل السكنية. هو ايش قد عمره؟ تقريبا اس اخوي هو مخلص عمره وماخذ طلب. لا لا شنو 90 سنة. هسه راح ننادي على الدورية وان شاء الله نلقاه. ان شاء الله. هسه راح تاخذكم سيارة المقر الرئيسي مال الكاميرات. ما تحكي انت، ما تحكي، مو جدك هو. وتخليتني احكي. قوم يلا قوم يلا. وين جبت بيها تلفزيون؟ لا مو هسه يطلع بالعشرة ويا جريندايزر. شبيك شبيك، هاي كاميرات مزروعة بكل مكان، اطمئن هسه يكون جدك. قسم الكاميرات تم العثور على الشخص المفقود في الحديقة العامة قرب عمارة 23. الحمد لله لقوا الشخص المفقود، كبر على channel 39. رحم الله والديكم ما قصرتوا. الحمد لله والشكر، يلا امشي نستلم جدك. جدي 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 هو جدي. دورنا عليك جدي، وين صرت؟ انت وين صرت؟ انت وين صرت؟ ودورنا عليك اخوي، انا اشكركم ما قصرتوا. لا بالعكس هذا واجبنا. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. اخوي اطمئن اطمئن، لا تخاف، انت هنا موجودة عندنا الكاميرات والدوريات بكل مكان، بالامال وامل 1 و 2 و 3، يعني اي واحد يطلع ما يضيع يلقونه، الحمد لله والشكر. وحتى جاي من برا اي ما يجوا يدخل يقولوا له المن جاي وياخذون موافقة الساكن، يلا يعبروا ياخذون معلومات يارشفوها يمهم. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، الحمد لله على السلامة حجي. ان شاء الله على باكر حجي ان شاء الله. طبعا هذا جدك نسخه طبق الاصل من خال. وين هو موجود؟ لا والله لا وسط الجيزة. هذا المشهد برعاية مدينة الأمل السكنية، حياة مختلفة.